السلام عليكم. غادي نديرو هاد ليكزيرسيس، راه اكزيرسيس دو كونترول. هو جمع بين الشابيتر 2، بين البوتونسييل، وجمع حتى بين لي بوستيلا. المهم غنديرو حنا غير البارتي الاولى حتى لهنا، حتى الكيستيون 3، وهاد البارتي الثانيه غنخليوها حتى نديرو شي اكزيرسيس يكون مجموع فيه لي بوستيلا كاملين، لي بوستيلا دو ميكانيك كوانتيك، باش يكون سامبل باش نفهموهم بعدا، هي اللي نديرو هذا. مهم بالنسبه لصحاب السملاليه، مهم نصيحه، راه الطريقه باش يحط مسيو المعاشي الكونترول راه بهاد الطريقه. ها هو حطوا هذا ديال 2019 2020، وحطوا حتى هو بنفس الطريقه بالنسبه هذا بالنسبه يعني في شهر واحد، يعني حيت كانوا تيقراو لي سكادر، كانوا تيقراو حتى في شهر واحد، يعني غير. وحطوا بحال هكا عاوتاني بالنسبه لهداك، حطوا بحال هكا بالنسبه لهداك العام نيت، حطوا بحال هكا بنفس الطريقه، جامع فيه كلشي، وهو كنتي تيكون بطبيعه الغير متغير. اللي في راتراباج حطوا عادي كما كان تيتحط الاعوام اللي فايته. مهم غنديرو هادي. اشنو قال لك قال لك ان بارتيكول دو ماس ام اي ريستريونت à se déplacer dans un puits de potentiel infini défini par. عندك في لي اكس يتيغال زي 0 لانفيني، 0 بوغ اكس محصوره بين 0 و 1، و اكس انفيريور ا 0 هنا بالانفيني، و اكس سوبيريور ا 1. المهم شنو عندنا في لي اكس يتيغال 0، عندك لانفيني 0 بوغ 0 اكس ا، وعندك بوغ x inférieur à 0 et x supérieur à 0. ياك عندك قال لك question 1، قال لك question 1 écrire l'équation de Schrödinger. On notera par phi x la fonction d'onde associée à l'énergie E de la particule. l'équation de Schrödinger كما قلنا هذاك النهار. المهم يا اما تحطها ليه ديريكت، يا اما تبينها. اش قلنا نبينوها حنا؟ عندك 1 équation de Schrödinger، عندك اسيدي لاميلتونيان اش في لي اكس، عطانا هو قال لك لاسوسياسيون هو الفي اكس، عطيك الفونكسيون دون ايتيغال اش قلنا هو او لينيرجي فوا في لي اكس. قلنا اش ديريكت اشنا هي بي او كاري سور دو سيم في لي اكس بليس في لي اكس في لي اكس. المهم الطريقه راه الفيديو ايتيغال او في لي اكس، ياك. بي اش قلنا هي اش بار سيغ اي، ولا موان اي اش بار سيغ دو زي فوا دي سيغ دي لي اكس. يعني اشنو غتعطيك؟ يعني بي اي غنكتبوها هي موان اي اش بار دي سيغ دي لي اكس، ياك. هنا شنو غتعطينا هي اش بار او كاري سيغ دو زيم موان افيك موان اي او كاري، الموان غتمشي مع الاو كاري، و اي او كاري هي الموان، غتعطينا هنا الموان اش بار او كاري سيغ دو زيم، اش بار او كاري سيغ دو زيم، ياك، فوا دي سيغ دي لي اكس كاري في لي اكس بليس في لي اكس في لي اكس. غادي ندوزو غادي نجيبوها هنا موان او في لي اكس، ياك في لي اكس، يعني اتيغال زيرو. يعني شحال غتعطيك؟ غتعطيك موان اش بار او كاري، غتعطيك هنا موان اش بار غنحيدوها من هنا، غتولي دي سيغ دي اكس كاري في لي اكس بليس دوزيام سيغ اش بار او كاري او موان في لي اكس في لي اكس اتيغال زيرو، ياك. هادي هي ليكواسيون دو شرودينغر، ياك.
دابا غندوزو للكيستيون لاخر، قالك دوني ليكسبرسيون جينيرال دو لا فونكسيون دوند في لي اكس بور قالك دوني ليكسبرسيون جينيرال دو لا فونكسيون دوند في لي اكس بور اكس محصورة بين 0 و 1 on posera k est égal deuxième e sur h bar au carré. اشنو قلنا pour x a 0 شنو عندنا في لي اكس est égal 0 ياك في لي اكس est égal 0 يعني هي في لي اكس راني صغر من او، يعني ليكواسيون دو شرودينغر اش تعطينا هنا؟ ليكواسيون دو شرودينغر اش تولي عندنا؟ دي سيغ دي لي اكس كاري في لي اكس بليس دوزيام سيغ اش بار او كاري او في لي اكس يتيغال زيرو. هكا ولات عندنا ليكواسيون دو شرودينغر ياك. عندنا في لي اكس يتيغال زيرو انفيريور ا او ياك. دابا يعني السوليسيون ديال هاد ليكواسيون دو شرودينغر اشنو قلنا؟ المهم اول حاجه غادي نرسمو هذاك الشكل باش يبان لينا، غادي نرسمو هذاك لاليغ ديال في لي اكس. في لي اكس عندنا في لي اكس هنا، عندك هنا اكس شنو عندنا زيرو غنديرو هي ا هنا، غنسردوها ا هنا ياك. عندنا زيرو اكس بين زيرو و ا عندها تساوي زيرو ها هي، وعندنا بوغ اكس انفيريور ا زيرو لانفيني و بوغ اكس سوبيريور ا زيرو لانفيني ياك. عندنا ها اكس سوبيريور ا هنا راه عندنا هنا عندنا لانفيني غنديرو لها هكا لانفيني، وهنا زيرو غنديرو لها هكا لانفيني. هذا هو البوي دو بوتونسيال انفيني، تيسمى البوي دو بوتونسيال انفيني ياك. دابا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون كيفاش يكون عندنا السوليسيون؟ تيكون عندنا بهاد الطريقه. حنا عندنا في لي اكس صغر من او، تيكون في لي اكس هي ا اكسبونونسيال موان اي كا اكس بليس بي اكسبونونسيال موان اي كا اكس. عندك هنا هذه هي لانسيدون وهذه هي الريفليشي. هنا ما طلبوش من عندنا نديروها هذاك السينيفيكاسيون، ما طلبوش لنا السينيفيكاسيون ديال هاد اللونغ ياك. عندنا لانسيدون عندنا الريفليشي، لانسيدون والريفليشي افيك كا شحال تساوي؟ قلنا هي كا او كاري هي دوزيام سيغ اش بار او كاري او ياك. دابا غندوزو للسؤال الاخر. شنو طلب من عندنا؟ قال لك utiliser la continuité de phi x pour montrer que la fonction d'onde peut s'écrire sous la forme phi x est égal à c sin kx ياك. غنستعملو هذيك قال لك utiliser la continuité ياك. عندنا اش قلنا؟ عندنا في لي x est égal à exponentielle i kx plus p exponentielle moins i kx ياك. قلنا la condition de continuité. شنو عندنا la condition de continuité؟ la condition de continuité شنو عندنا؟ عندنا في لي عندنا اش قلنا؟ عندنا في لي ا لا